رياضي الدولة شوي. شنوم ذيبة شنوم. تعبوني الدولة تعبوني. تعبون أقرأ عليك. أقرأ عليك أشوف أقرأ عليك. ما مرة قرأت علي عادل واستفدت. لا تستفيد أنا مبروك. يا الله نشوف. شلون؟ اقول اللهم ضد العفاريت والشياطين من يعني انت يكون فيك شيطان ولا عفريت ينطرد عرفت؟ خفيت الحين؟ ها خفيت؟ خفيت؟ زدت نعم؟ شوف عاد انا ما بيك تطلع من هالدنيا والتعبان مريض يجيك شاي ولا حاجة يجيك شاي ولا حاجة ولا تروح من هالدنيا عاد اكتب لي شاي حاجة ايه اضمن مستقبلي انا املي فيك مريض كبير شلون يعني تكتب لي شاي سحب في الكيفي ولا شاي يمشي اموري انا استاهل انا بعد اضحي لك وتضحي لي ما فهمت يعني اقول انت تقول تعبان ومريض ايه اخاف تودع ولا يجيك شاي ولا حاجه فال الله ولا فال بتدي ال ال الموت بيد الله هي اكيد بيد الله بس ايش اقول استفال انت تقول تعبان تعبان مرهق من السفر يبا ايش فيك يبا انت مريض إيه بس اقول لك اذا يمكن يجيك شاي ولا الموت ولا شيء اكتب لي شاي سام في الكوفي عشان اضمن مستقبلي عرفت ايوه اي كذا اي ايش فيك قام ادلف سمعت استحاله قام ادلف قام شوف اللي يجيك تنزل شعر على قد جاملني مجاملني لما تستحي نام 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 تعال تعال ابيك تعال سابي تعال تعال اقعد اقعد سابي اقعد سابي عيب عليك يا ابو عبد العزيز الكلام ذا المفروض انك انت تعبان تعبان مرهق من السفر مرهق وما تنشي بيجيك علمتك كانت. بتموتني انت على طول انا ما موتك بس قلت الموت بيد الله اي بيد الله ما تهدي كنت مزع روحك الليله ايش فيك؟ بعيد عنك الشر عنا يعني من ابيك موجود لانك انت قلبك طيب طاهر صافي ورد ياسمين زين يا ابو عبد العزيز الحين يهون عليك يا ابو عبد العزيز تقول لي شكلك مودع الليله انت اللي قلت يمكنك بتودع لا كذا تفاول علي لا الله طول عمرك ولك طول العمر لنولاك ان شاء الله تفاول بالموت لا تفاول انا اقول لك طول العمر ان شاء الله غلط لا تفاول لا بالموت ولا بالمرض على اخوك المسلم مهما كان انت قلت مالك اقول لك انا قلت لك مرهق زين سد اقرا عليك ثانيه سدح اقرا عليك ثانيه بسم الله الشافي المعافي اللهم طرد العفاريت والشياطين من اللهم طرد بس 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 خفيت اكيد يلا نعم اسمع تعال بقول لك شغله عبد العزيز اقول لك يعني الناس بيتكلمون عليك ايش يتكلمون علي فيه بيتكلمون عليك بيقولون ولد عمه زعلان تعبان المفروض عادل يحزن مفروض اني يعني انت ما تشوف شر والله بعد مريض انا بدونك ما اسمع انا ما اقدر بدونك يا مريضي تهدر الحياة خلاص خلاص ايه خلاص يلا خليك اهم شيء راضي علي اياه اهم شيء راضي سامح ثانيه ايه مسامح يلا حبيبي وين اقدر اكمل نوم يا جماعه الخير وين اقدر اكمل نوم